الدمرداش وحسين كمال. كان ملتزما تجاه عمله، شغوفا بالقراءة، ذخيرته الإبداعية لا تنضب، يؤمن أن المبدع لا ينحاز إلى فكر أو اتجاه سياسي، ويجب ألا ينضم إلى حزب أو أيديولوجية معينة، وعليه أن يستقل بفكره ورؤيته. أسس السيناريست فيصل ندى قواعد أول مسلسل تلفزيوني، ووضع أسس أول مسلسل أجزاء، وقدم أول مسلسل كوميدي. وجد في بداية حياته من آمن بموهبته، فرد الجميل عبر رفع الستار للوجوه الجديدة. احترم موهبته فقدم أعمالا تخاطب وجدان المشاهد. دوما كان منحازا للطبقة المتوسطة، حتى أطلق عليه سيناريست الشعب والغلابة. تنوعت أعماله في أكثر من 155 عمل إبداعي، بين مسلسل وفيلم ومسلسل إذاعي. من أوائل الناس اللي أسسوا فكرة المسلسل التلفزيوني وتنوع الديكور. ما كان الديكور واحد، أصبح الديكور متنوع وسري. وأيضا قدم أول مسلسل عمل تلفزيوني الهارب من الأيام، وده طبعا كان آنذاك كان مشجع جدا للوجوه الجديدة، زي الفنان القدير عبد الله غيث. قصة الرائع ثروت أباظة. بنجد ان عمل اعداد مسرحي لمجموعة من الروايات زي فتحي غانم، الرجل الذي فقد ظله، وايضا ثروت أباظة ثم تشرق الشمس. وفي الوقت الذي كان الأطفال يلهون في الشارع، كان فيصل ندى يجلس في شرفة المنزل يتصفح كتابا ويستمتع به. لقد كانت هذه متعته، وربما كانت متعة القراءة تغذي لديه ملكة التخيل والتمرد معه، متطلع دائما إلى النجاح وتحقيق الذات والوصول إلى ما هو أفضل. وعن رحلته مع الدراما، سعى السيناريست فيصل ندى لتطوير إمكانيات التصوير والإخراج لتتحرك الكاميرا في جميع الاتجاهات. فبعد مرحلة دراسية طويلة توصل إلى شكل جديد للتمثيلية التلفزيونية، وأنه من الممكن أن يبنى أكثر من ديكور في الاستوديو. ومع دراسة حركة الكاميرا والمعوقات أمام تحركها في 6 ديكورات مختلفة، وتوصل إلى ما يسمى بالمسلسل التلفزيوني. اهتم جدا بالكلمة والموقف الكوميدي والتنوع والثراء في كتاباته. بنجد ان بيعبر عن اول المسلسل العبقري اللي كانت عمل للكاتب الراحل أنيس منصور بعنوان أشعة الموت. عمله او عنوانه بشكل العبقري هنا اللي بيخترع دواء او حبوب غذائيه بتغني عن جشع التجار اللي بيتكاتفوا حوله الدكتور العبقري الذي يخترع هذا الدواء لمحاربته. لقى استحسان هذا المسلسل من كافة فئات المجتمع، من وزير الإعلام، من أنيس منصور، من الرئيس جمال عبد الناصر. كل كان بيترقب أعماله التي تتميز بالرشاقة والبناء الدرامي المحكم. بنجد ان بيهتم جدا بكوميديا الموقف، وايضا كوميديا القائمة على المفارقة، بناء محكم في الصياغة والكتابة. بيتميز ايضا بالجمع بين الاصالة والمعاصرة، وهو يرفض اي الفاظ نابية، فهو يقدم اعمال درامية تتميز بتجمع بين بتقدم رسالة أخلاقية وأيضا رسالة ممتعة، فهو يقدم المعادلة الصعبة من كونها أعمال جيدة وأيضا جماهيرية. كانت أولى انطلاقاته التلفزيونية مسلسل هارب من الأيام، والذي حقق له نجاحا وشهرة.
وأما عن آخر مغامراته في المسرح، كان المسرح هو بوابة الفن السحرية المبهرة له منذ طفولته، وقد أسعده قرار وزير الإعلام بإنشاء مسرح التلفزيون يديره الأستاذ السيد بدير لإيصال الفن إلى جميع فئات الشعب واكتشاف المواهب الفنية في التأليف والإخراج والتمثيل. البراعة في رسم الشخصيات ورسم المواقف الدرامية كان بيعتمد على ان القارئ لا يتوقع الحبكه الدراميه بتاعته لانها مترابطه ومتماسكه. كان بيعتمد على الاصاله مقابل الاسفاف، كان بيرفض اي لفظ لان العمل المسرحي لديه او فنيه الكتابه لديه بكافه اجناسها الادبيه فيها سلاسه وفيها حوار لكافه فئات المجتمع. بيهتم بتعميق القيم الانسانيه، بيهتم بالقضايا اللي بيطرحها في اعماله، يعني كان بيساعد على اكتشاف الوجوه الجديده، وايضا كان بيستغل طاقات النجوم الابداعيه ان هو يبرز اعماله. من اعماله المهمه كمحطات في اعماله المسلسلات احلام العصافير، اعماله طبعا فيها المزج بين الكوميديا والرساله الهادفه. احلام العصافير بيناقش قضيه الرشوه والفساد، ايضا بيناقش في عمله لو حصل العكس قيمه التخيل، لو نهايات قصص الحب الشهيره لو كانت مخالفه قيمه التخيل لدى المتلقي، فبيشاركوا في هذا العطاء. قدم برضو أعمال مسلسلات تلفزيونية زي بنت سيادة الوزير وقضية الحقوق الملكية وجريمة القتل ولغز جريمة القتل. قدم قيمة الصداقة في المسلسل بختك من صاحبك، قيمة الصداقة وقيمة الوفاء. وأيضا تناول قضايا زي قضية الماضي، زي الهريبات من الماضي، مسلسل برضو بيتناول قضية الماضي وأثره على مستقبل الشخصيات. وأيضا تناول أعمال عديدة من ضمنها أبرياء في قفص الاتهام ورجال في المصيدة وسيف ساخن جدا. اقتحم فيصل ندى مسرح التلفزيون بقصة لإحسان عبد القدوس الطريق المسدود، حيث قام بإعدادها مسرحيا وحققت نجاحا مبهرا، ثم قدم بعدها قصة فتحي غانم الرجل الذي فقد ظله، واستطاع أن يكسر التقاليد المسرحية مع المخرج جلال الشرقاوي، ونجحت المسرحية وأشاد بها الكتاب والنقاد. وآخر مسرحية أعدها فيصل ندى لمسرح التلفزيون كانت ثم تشرق الشمس، عن قصة ثروة أباظة. الكاتب بيستقي من مصادر حياته في يعني استقى من خلال شخصية لينا، من خلال شخصية زوجته الفاضلة. شخصية الزوجة كان في فترة الخطوبة كان أهل الزوجة بيقولوا له إنها ما دخلتش المطبخ وما تعرفش حاجة عن الطبيخ. اشتقت منها أو تولدت لديه شخصية لينا في مسرحية المتزوجون.